أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله. عالم الغيب والشهادة والله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله زينت وأجملت ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله عما يشركون. هو الله يسبح له
وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله